صار لي سنة تترشح في ال Joy Award، السنة هذه كمان مترشح كأفضل مغني. قديش متحمس وايش توقعاتك؟ وكيف شايف المنافسة لهالسنة؟ لك اول شيء الحمد لله رب العالمين، انا صار لي 3 سنين على التوالي كل مرة بيجي على ال Joy يكون مرشح لجائزتين، افضل فنان وافضل اغنية. افضل اغنية، صحيح. فالحمد لله رب العالمين بمجرد تواجدي على قمة الاغنية العربية بكل سنة بالترشيحات، هذا شيء شرف لإلي، والباقي على الله والاجتهاد. يعني انا حسألك سؤال امانه، هذا ممكن يعني ابغى اعرف شعور كل نجم شاب يشعر فيه. اليوم انت تتنافس على الجائزة مع فنان كبير زي فضل شاكر، قامه فنية، ايش شعورك؟ انا يعني اللي عم تقول لي اياه مسؤولية كثير كبيرة، بس ما بقول اني انا بتنافس انا وفضل شاكر على افضل اغنية، بقول انه انا الي الشرف انه ينحط اسمي امام فضل شاكر الله. كافضل اغنية بالعالم العربي. كلام جميل. انا حكون واقف عم صفق له ومبسوط له من قلب قلبي للاستاذ الكبير فضل شاكر اذا اخذها عني، ولكن انا بستحق كمان. خليني اقول لك هذا كلام جميل وكلام راقي من فنان مثقف وراقي مثلك. الله يخليك. وتستاهل انت وكل المرشحين، وبالتوفيق لكم. سعيد جدا بوجودك معنا شامي، استمتع بالحفله واستمتع بال Joy. شكرا كثير حبيبي.